بالحلقة الجاية. هذا اسمه تعدي على بيوت الناس. أنا ما عم بتعدى على حق حدا، أنا جيت مشان ابني. بما أنك خطفتي ليث ميار ما رح يخليك تشوفي بنتك. أنت ما تحملتي إنه ابنك يحبني ويتجوزني غصبا عنك، رح تشربي من نفس الكاس يلي شربت منه، رح انتقم منك لأنه العين بالعين والبادي أصلا. بدك تبهدل أبواب المحاكم. عليا من الاثنين للسبت 10:30 المساء، والأربعاء بحلقتين متتاليتين 9:30 المساء على الجديد.